اصبر اصبر اصبر، لا تزحلق مع هالحجر. يا مرحبا مرحبا. الله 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 الله. شوفوا شلون هذا طريق قطار لكن شكله قديم ولا وش هو ما ادري، الله اعلم. على كل حال اوكرانيا جنة وساحرة وسلامتكم. خلاص بغيت اتكسر على اخر رحلة اليوم. تحصلون ان شاء الله كاملة. الخيل حقي هناك ما حد عليه. هلو يا مرحبا. اوكورو الخيل من خيالها. هذا ما هو بخيل والله، رياضها احسن يا رجال. اقول لك تسبقني انت وخيلك، اتحداك اتحداك. ها قل له هش هش. سيارتنا هناك. هلا عجيب عجيب. الآن ما أدري وش فك فيه، بدأ يجري. يوم وصلنا حاطين له الصواميل زي اللي موجودة في الدبابات ذي. ها شو أقول، ما فك غير الآن. شوف إنه نذل. ها ما فك غير الآن يوم وصلنا. شكله مصاوم له، حاط له الصواميل ولا وش حاط ولا وش هو. قول. الله اعتقد اليوم الفعاليات كانت كثيرة، لازم اعيشكم معي لحظة بلحظة. ابى ارجع العجيزي والشوي بحقها، يا رب القاهم صحيح لاني والله صدق ما اعرف انام، لازم اروح. خلاص اخر شيء ما عاد نصور. اذا لقيت العجيز والشوي بصورته. انتظروا لغدا شوفوا وش الفعاليات ان شاء الله. ما شاء الله الآن جاء مطر بعد. الله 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 الله. الأمطار ما شاء الله تبارك الله، ليل نهار أمطار. الله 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 على هالديرة. وهذا النهر زيادة الخير خيرين. شوفوا شلون الأمطار، شوفوا ترى من اليوم نمشي والله ما نشوفه من المطر. يا الله. يا رجال نهر وخضرة وأمطار وضباب، وش تبي؟ آخ يا الله وش هالديرة. كل ما يتمناه الواحد يشوفه على الطبيعة موجود. يا الله. الحمد لله اني ما رحت البوسنة. هو نصيحة لا أحد يروح. أحس البوسنة حقت شيبان والله. إذا عمرك فوق 70 روح لها، غير كذا لا تروح. تعال هالديرة وسلامتك.
واستمتع بكل شيء، حتى شرايع فيه، شرايع